السلام عليكم اخواني اخواتي، كيف حالكم؟ معكم راني من قناة Legend Games. طبعا اليوم لدينا زر جديد، عدت اليكم من جديد بعد ان خرب هاتفي واشتريت هاتف جديد، هاتف A5 نسخة 2017. طبعا هاتف رائع جدا، والان سأعود اليكم من جديد الى الفيديوهات. ما عليكم سوى الاشتراك في قناتي وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد الالعاب الجديدة والرائعة حصريا فقط على قناة Legend Games. طبعا اخواني، لا تنسوا الاشتراك كما قلت، لان هذا سيفيدكم وستصلكم جميع الالعاب التي تحبونها والالعاب الجديدة. طبعا اشتريت هاتف كما قلت لكم، اشتريت هاتف A5 نسخة 2017 A5. طبعا هاتف رائع جدا وبمواصفات جيدة، لكن السعر غالي قليلا. طبعا اخواني، هذا كان درسنا لهذا اليوم. اذا كنتم قد استمتعتم لا تنسوا اللايك والاشتراك، وداعا.